بص، هو احنا عشان نتكلم عن لاعب زي فالنسيا لازم نكون عارفين الفرق بين السرعة والستارت بتاع السرعة. وعشان نسهلها، الستارت ده هو الزمن اللي بيستغرقه اللاعب لحد الوصول للحد الأقصى من سرعته، والسرعة دي اللي هي بتبقى المرحلة التانية بعد الستارت على طول. والحقيقة بقى ان فالنسيا من أسرع اللعيبة اللي شفتهم في حياتي، مش بس لدرجة سرعته القصوى، لا ده كمان الستارت بتاعه كان خيالي، لأنه كان بيقدر يجمع كل سرعته في زمن قياسي. والموهبة اللي زي دي ممكن تبقى عادية في نظر بعض الناس، بس هتفضل عادية في نظرهم لحد ما تكون تحت قيادة مدرب زي السير أليكس فيرجسون، المدرب اللي باللغه العاميه كده بيقدر يعمل من الفسيخ شربات. وده بقى بالنسبه للفسيخ. امال بقى لو جاله الشربات هيعمل فيه ايه؟ تعال انا اقول لك بقى هيعمل ايه من اول القصه. فالنسيا كان من مواليد الاكوادور سنه 85. بدايته بقى كانت في اكاديميه جونيور الكريبي، ودي الاكاديميه المحليه الخاصه بمنطقته واللي بيديرها الاتحاد الانجليزي لاكتشاف المواهب. واستمر هناك لحد سنه 2000، وتحديدا لما تم انتقاله لناشئين نادي ديبورتيفو الناسيونال الاكوادوري. واستمر مع ناشئين النادي لحد سنه 2003، السنه اللي فيها فالنسيا تالق بكل المقاييس. وفعلا من 2003 لحد 2005 يشارك شبه اساسي مع الفريق الاول ويعمل عظمه من كل الجهات، لدرجه انه شارك في 84 مباراه وسجل فيهم 12 هدف. الرقم ده اعجازي على لاعب مركزه ما بين خط الوسط والباك اليمين. لا وكمان لا يتجاوز ال 20 سنه. لا ومش بس كده، ده بعدها تجيله استدعاء من المنتخب في تصفيات كوبا امريكا، وبرضه يظهر بشكل قوي على المستوى الدولي، لدرجه انه شارك في 6 مباريات سجل فيهم 3 اهداف. وخد بالك احنا بنتكلم عن باك يمين او خط وسط، يعني مهامه الاولى دفاعيه، واقصى حاجه ممكن يعملها اسيستات او عرضيات. اكتر من كده يبقى فل قوي. ما علينا، المهم ان اداؤه ده يكون سبب في عرضه له من فيا ريال بناء على طلب بلجريني مدرب الفريق، واللي قرر يدفع 2 مليون يورو مقابل انضمام فالنسيا. وفعلا تتم الصفقه، وموسم 2005 2006 يكون الاول لانطونيو فالنسيا معاهم. ولكن الغريب بقى انه يكون طول الدور الاول على الدكه او خارج قائمه المباراه، لدرجه انه ما شاركش غير مباراتين بس طول الدور الاول. وهنا بقى نيجي للسؤال الاهم: لما انت مش عايزه ليه طلبت النادي بالتعاقد معاه؟ وعشان نتكلم بصراحه، فيارال ساعتها كان فريق كبير، وكان فيه لعيبه زي دييجو فورلان وخوان رومان ريكيلمي، ولكن برضه على الاقل الراجل كان يستحق فرصه كامله. وعلى سيره الفرصه بقى، النادي قرر يطلعه اعاره عشان فرصته تكون اكبر، وبيها يثبت ان كان هو قادر على مشاركات في البطولات الاوروبيه او مجرد موهبه تألقت بسبب ضعف الدوري الاكوادوري. وفعلا يطلع اعاره لنادي ريكورتيفو هوليفا، واللي بيلعب في الدوري الدرجه الثانيه الاسباني، وفعلا يقضي معاهم الدور الثاني من الموسم. وساعتها مش بس تألق، لا ده كمان عمل طفره في ال 12 مباراه اللي لعبهم، لدرجه انه كان من اهم الاسباب في صعود هوليفا للدوري الاسباني. وده غريب وكل حاجه، ولكن الاغرب بقى هو ان يجي له استدعاء من المنتخب في كاس العالم 2006. والغريب هنا ان الاستدعاء جات له وهو بيلعب في دوري في الدرجات المتاخره، والدوريات دي اصلا في الطبيعي ان هي ما بتتشافش. ولكن المهم انه فعلا ينضم لمعسكر المنتخب في كاس العالم ويشارك شبه اساسي، وقدر يكون من ضمن الاسباب الاساسيه في صعود المنتخب من مجموعه فيها المانيا وبولندا وكوستاريكا. لا ده كمان كان صنع هدف في الفوز على كوستاريكا، واللي بيه ضمن الصعود لمواجهه المنتخب الانجليزي. ولكن ساعتها على الرغم من اداء الاكوادور اللي كان مميز، الا ان الفوز كان لصالح المنتخب الانجليزي بهدف ديفيد بيكهام. عشان بعد خروج الاكوادور فالنسيا يرجع فيا ريال يلاقي طلب اعاره باحقيه الشراء من ويجن اتلتيك الانجليزي، وفعلا يتم انضمامه موسم 2006 2007 يكون الاول له معاهم. وهنا بقى ظهر مستوى جديد لفالنسيا بعد ما قدر يساعد في وسط الملعب ويعمل انطلاقات والارتداد في الهجمات المرتده. والاهم من ده هو ثبات مستواه في ال 22 مباراه اللي لعبهم، ودوره الكبير ده يكون السبب في تفعيل بند الشراء بعقد 3 سنين. وده بقى اللي ياخدها لمشاركه فالنسيا في موسم 2007 2008، واللي تتمثل في 32 مباراه. وعلى الرغم من انه كان بيلعب نص ملعب، الا انه قدر يسجل هدفين ويصنع 4. ومش بس كده، ده كمان في الموسم اللي بعده ينفجر حرفيا، لدرجه انه شارك في 35 مباراه ويسجل فيهم 3 اهداف ويصنع 6. وكان ملفت للانظار بشكل غريب، والنتيجه لده عرض ضخم من مدرب اضخم واللي هو السير اليكس فيرجسون، واللي طلب ضم اللاعب من النادي، اللي قرر يدفع ما يقرب من 18 مليون يورو مقابل انضمام فالنسيا. وفعلا تتم الصفقه، وموسم 2009 2010 يكون الاول لهم مع اليونايتد، واللي بداوا بمشاركه في 49 مباراه وسجل 7 اهداف وصنع 13 هدف. وده متوقع لما يكون مدربك فيرجسون، المدرب اللي هيقول لك انت بتعرف تشارك في الجنب اليمين، ما تسالنيش بقى عن مركزك. يعني مره هتلاقي نفسك باك يمين، مره هتلاقي نفسك جناح يمين، مره هتلاقي نفسك خط وسط مركز 8. المهم انك تكون بتشارك في يمين الملعب. والحقيقه من مميزات فالنسيا انه كان بيأدي في اي مركز المدرب بيقول عليه، واداء ده يكون من ضمن الاسباب في فوز اليونايتد بكاس الرابطه، وتحديدا بعد صناعه هدف الفوز لروني على استون فيلا في النهائي اللي فاز فيه اليونايتد بهدفين لهدف. اليونايتد يخسر الدوري بفارق نقطه وحيده عن تشيلسي المتصدر. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، واللي فيه فالنسيا شارك في 20 مباراه فقط. وعلى الرغم من اصابته في الانكل اللي كانت سبب في غيابه 4 شهور تقريبا، الا انه قدر يسجل 3 اهداف ويصنع 5، ويكون من اهم الاسباب في فوز اليونايتد بالدوري بفارق 9 نقاط عن تشيلسي الوصيف. وده جميل وكل حاجه، ولكن الاجمل بقى هو تالق فالنسيا في مباراه السوبر اللي كانت ضد تشيلسي، واللي فيها فالنسيا عمل اداء مميز جدا وسجل هدف وصنع الثاني، واللي بيهم يكون السبب الاساسي في فوز اليونايتد بالبطوله. عشان بعد العظمه دي فالنسيا يبدا موسم 2011 2012 بمشاركه في 38 مباراه ويسجل 6 اهداف ويصنع 16. واليونايتد يبدا الموسم بالفوز بالسوبر المحلي على حساب السيتي بعدم وجود فالنسيا. ولكن لو تفتكر الموسم ده، فالموسم ده كان دوري اجويرو صح؟ طب تعال اقول لك بقى فالنسيا عمل ايه في الموسم ده. فالنسيا يصنع في 5 مباريات متتاليه منهم ثلاثيه ضد ولفرهامبتون، وبعدها يفوز بافضل لاعب ولاعب الموسم في اليونايتد، وكمان هدفه في بلاك بيرن يكون افضل هدف في الموسم في اليونايتد. وده بقى يكون نتيجته موافقه النادي على ارتداء الرقم الاسطوري للنادي وهو رقم 7. وده ما بيلبسوش غير اساطير النادي زي رونالدو وكانتونا وديفيد بيكهام
وقريبا هاري ماجواير. اسف. المهم فالنسيا يبدا الموسم اللي بعده بمشاركه في 40 مباراه ويصنع 8 اهداف ويسجل هدف ويكون من ضمن الاسباب في فوز اليونايتد بالدوري بفرق 12 نقطه عن السيتي الوصيف، عشان في الموسم اللي بعده يشارك اكتر بواقع 44 مباراه ويسجل 6 اهداف ويصنع 4 ويبدا الموسم بالفوز بالسوبر المحلي على ويجن بثنائيه روبن فان بيرسي، ولكن يكون موسم كارثي لدرجه ان اليونايتد ينهي الدوري في المركز السابع، وده طبعا سببه الاساسي هو اعتزال السير اليكس فيرجسون وقدوم ديفيد مويس. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده واللي فيه فالنسيا شارك في 35 مباراه وصنع 3 اهداف، وقله الارقام دي كانت بسبب اصابته في اوتار الركبه، وحتى لو ما كانش اتصاب ما كانتش هتفرق كتير لانه كان موسم صفري على اليونايتد من كل الجهات. عشان بعدها فالنسيا يبدا موسم 2015 2016 بمشاركه في 23 مباراه ويصنع 4 اهداف، وقله الارقام دي ما كانتش بسبب انه سيبت في الباك اليمين، لا ده كمان كان عشان اصابته في الانكل اللي وصلت لعمليه جراحيه وغاب اكتر من 4 شهور عن الملاعب، ولكن ساعتها يلحق الفتره الاخيره في الموسم اللي هي الفتره الحاسمه واللي بيها قدر يكون من ضمن الاسباب في فوز اليونايتد بالاف اي كاب بعد الفوز على كريستال بالاس في النهائي، وده كويس وكل حاجه، ولكن الاجمل بقى كان في الموسم اللي بعده واللي فيه فالنسيا شارك في 43 مباراه وسجل هدف وصنع 6 اهداف، ودي ارقام طبيعيه للباك يمين. المهم ان اليونايتد يبدا الموسم بالفوز بالسوبر المحلي على حساب ويجن في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الدقائق الاخيره، وتحديدا لحد ما يجي فالنسيا يعمل اسيست لابراهيموفيتش اللي سجل هدف الفوز بالبطوله في الوقت القاتل. لا ومش بس كده، ده كمان يكون من ضمن الاسباب في فوز اليونايتد بكاس الرابطه بعد الفوز على ساوثهامبتون في النهائي ب 3-2، وكله كوم بقى، ومشوار اليونايتد في اليوروبا ليج ده كوم تاني. واللي هيقول لي ازاي، هقول له ان اليونايتد اكتسح البطوله وتحديدا بعدم خساره اي مباراه من بعد دور المجموعات، يعني فوز على سانتي اتيان في مباراتين الذهاب والعوده، وبعدها الفوز على ريسوفو في الذهاب والتعادل في العوده، وبعدها التعادل مع اندرلخت في الذهاب والفوز في العوده، وبعدها الفوز على سيلتا فيجو في الذهاب والتعادل في العوده، واللي بيها يصعد مانشستر يونايتد لمواجهه اياكس في النهائي في المباراه اللي فيها بوجبا يسجل الهدف الاول وبعدها مختارينيو يسجل الهدف الثاني، ويتوج اليونايتد باليوروبا ليج للمره الاولى والوحيده في تاريخه. عشان بعد العظمه دي فالنسيا يبدا موسم 2017 2018 بالمشاركه في 39 مباراه ويسجل 3 اهداف ويصنع هدف، ويبدا الموسم بخساره السوبر الاوروبي ضد ريال مدريد في المباراه اللي انتهت بهدفين لهدف. ومش بس كده، ده كمان يكون موسم صفري على مانشستر يونايتد، والحسنه الوحيده في الموسم ده هو شرط القياده، وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده واللي فيه فالنسيا شارك في 9 مباريات فقط وما يسجلش ولا يصنع، وقله الارقام دي كانت بسبب اصابته في الركبه واللي كانت سبب في غيابه اكتر من 4 شهور، واللي بيهم مع نهايه مده الاصابه تكون نهايه عقده مع اليونايتد والنادي ما يتكلمش معاه في تجديده، والنتيجه لده انه يقرر يرجع الاكوادور، ولكن المره دي عن طريق نادي ديو كيتو، وفعلا يشارك معاهم موسم 2019 2020 في 32 مباراه ويسجل هدف ويصنع 3، ومع نهايه الموسم يسيب النادي ويقعد لحد يناير 2021 بدون نادي، ومع نهايه الانتقالات الشتويه يتم انضمامه لنادي كريتور المكسيكي ويقضي معاهم الدور الثاني بالمشاركه في 15 مباراه ويسجل هدف ويصنع 2، ومع نهايه الموسم قرر الاعتزال بعد ما وصل لسن 35 سنه وبعد ما ظهر بشكل يستحق الاشاده، كون واحد من اهم اللعيبه اللي جت في العقد الجديد في الاكوادور، وكمان بعد ما قدم مسيره كبيره تستحق الاشاده واللي تتمثل في 480 مباراه ما بين الدوري الانجليزي والاسباني وغيره، واللي سجل فيهم 33 هدف وصنع 77، وفاز فيهم بالسوبر الانجليزي 6 مرات والدوري وكاس الرابطه مرتين لكل بطوله، ومره الاف اي كاب ومره اليوروبا ليج، وده مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع مراحل المنتخب واللي شارك فيها ب 121 مباراه وسجل 28 هدف وصنع اكتر من 19 هدف. وبس يا سيدي، وبكده وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.